ما يخدموها على الرجال وما يجيبوها على الرجال. هادشي اللي نقول لكم، تفاعلوا تفاعلوا شويه، تكبيسوا ال partage، تكبيسوا ال partage. تكبيسوا ال partage، تكبيسوا ال partage، هكاك هكاك، كبسوا كبسوا كبسوا، كبس اصاحبي، كبس اصاحبي باش نحافظ. الله يا ربي. دابا شور بلا ما تبقى تقرا عندنا. انت مالك نعس اصاحبي، غمض راسك اصاحبي. شنو ولا ما كتدورش بك؟ شنو ولا ما كدورش ما تعضكش؟ صافي با عبد القادر قال لكم صافي، صافي با عبد القادر، صافي صافي راه نطفيها دابا صافي، ما بقيتش غير عندنا، غير عندنا الراجل تندر شوح اصاحبي. ويلي رقد اصاحبي، هني نوم 16 اصاحبي. ما عينا لشنيوله ما عينا لك. دابا عاد تجي دابا المرحله الثانيه اللي هي ديال شنيوله. انا ندركك وانا نهضروا مع هادو شويه والناس نديروا ليه شي كرسي باش باين. صافي راك انت مدرك دابا. الله يا ربي، الله يحفظك. تحية الرجال، الله يسهل عليكم ويعطيكم كل ما نويتو، الله يفرحكم. راكم خدمتوا معنا اليوم بزاف، العالم شاف اليوم الحمد لله، كان ال live زوين، الله يعطيك الخير. اش من سوق حنا تنتواجدوا السوق الاسبوعي هذا الخميس تاع السول ضواحي مدينة سلا. الله يعطيك الخير اخي المرضي، الله يعطيك الخير. واش العجينة هذيك حسن عوان اخويا؟ خويا العزيز، كي داير اخي العزيز؟ الله يكبر فيك. العجينة اخي راه الشي اخي طريقة التحضير يعني شوية تجي شوية صعيبة، ولكن الحمد لله. يعني ها انتم تشوفوا يعني كيفاش انا تنبغيو نبارطاجيو معكم. اما العاطي الله سبحانه وتعالى، ماشي تنديرو زعما باش نطلبو بنادم او الله ما يعطيني شي واحد شي حاجة ما رضنش نعطي شي واحد شي حاجة. الحمد لله باك شافي وخدام برزقي الحمد لله، والله العظيم ماشي تكبر ولا شي حاجة بحال هكاك، ولكن رزق الحلال راه كاين، اللي كيدير بالحلال راه صراحة الحمد لله. والله العظيم ما خصنا خير. شوفنا بايتين في السوق وهكاك راه كنجريو عليها حلالا طيب. الله يعطيك الخير. واش غدير ال live غدا ان شاء الله؟ السوق ملي تجي ان شاء الله نديرو معكم live. كناش نديرو في التيك توك ولكن غنديرو معكم live ان شاء الله. شكرا جزيلا، الله يعطيك الخير اخي طارق. غير ديروا abonner وحاولوا انكم ملي ندير live تفاعلوا، حيت الاول اللي كيدخلوا live هما ال live. يعني الا تفاعلتوا في الاول ال live كيطلع، ما تفاعلتوش في الاول ال live كيبقى هابط. داكشي علاش باش يصبح يشوفونا كاع الناس اللي شافونا اليوم عاوتاني. ربي يعطيكم الخير، الله يحفظك يا حليم مسير، الله يسهل عليك. تحية لك اخويا من بوجدور الصحراء المغربية، تحية لخويا محمد الساهل والناس ديال بوجدور، الله يعطيك الخير. هانا خويا والحبيب، الله يكبر فيك خويا طارق، سير الله يحفظك، الله يسهل عليك. تحية الرجال، ربي يسهلك. ماشي تفيقوا وعا نفيقوا دابا، مكاينش النعاسه اصلا، راك ناعس وفايق في نفس الوقت، حيت كاين العدو، ربما يجيك العدو في الليل ما تعرف، هذيك الغمده اللي تغمد بحال هكا يجي يدخل عليك العدو. ايوا راك خصك تحضي حكوك حاضي اخويا. ايوا انت ناعس وفايق في نفس الوقت، حيت الا جا العدو خاصك يكون السلاح موجود. يعطيك الخير، الله يحفظك اخي العزيز. ملي تفيق دير ال live نشوف المقله. صافي اختي بوشرا، صافي الصباح غادي تشوفي المقله ان شاء الله. عافيقين شي عندك تصبحي راكده صافي، ماشي غنديروش على الصباح، حيت دابا خصني ندير charger التليفون، charger التليفون وندير عاد ديك الساعه نديرو. دابا التليفون تيصبح داير، ما كاين لا charge لا والو، كاين على البوطه باش نطول. هانتوما فيش عايشين نتوما يعني، هانتوما على الكراسة فهمتي. هذا هو ال colador فهمتي، 5 étoiles، عندنا 5 نجوم حنايا فهمتي، ما نعاسنا وكذا 5 نجوم، شي حاجة الهاي، شي حاجة زايدة فهمتي، عارف فهمتي، الحصيرة عرفتي شنو داكشي، colador ولا شي يقولوا ليه داكشي spécial ناضي. الحلال صعيب بصح خويا رشيد، تحية للرجال، الله يكبر بيك خي اسماعيل، تبارك الله عليك. ام ياسين سير الله يعطيك الخير ام ياسين، الله يعطيك الخير، تصبح على خير خويا حسن، الله يكبر بيك، سير الله يعطيك الخير، تصبح على خير اخويا. اسمح لي اخويا، واش داكشي اللي عجنتو الشفنج ياك؟ اييه اختي ام هاني مرحبا بك. السفنج اختي، السفنج. تحياتي من فاس خويا الحبيب، ربي يعطيك الخير خويا طارق، تحية الرجال ديال فاس، ربي يعطيك الخير وتحية الرجال. ها شوف الرجال اوليدي، شوف شوف شوف، شوف. عندك البرميل، عندك عندك عندك. شوف الرجال، تا جوج ليل وغادي تيسقي الماء، تيجيب الماء، وهادو هما الرجال تيجيبوها بالحلال. الله يعطيك الخير، الله يكبر بك، تحية من فاس، الله يعطيك من الخير، تصبح على خير بشرى، الله يعطيك الخير طب، الله يسهل أمرك، الله يعطيك الخير، الله يعطيكم الخير، والله يفرحكم جميع، والله يسهل عليكم جميع، والله يعطيكم كل ما نويتو يا ربي، الله ينوركم. يعني فين كنعسو راه هذا هو النعاس ديالنا حنايا في السوق أسبوعي، يعني راه ملي كتنعس كتجيك الشنيولة، عرفتي الشنيولة عرفتي شنو؟ كتجي هي كتجر وانت كتجر، تتقول لها بعدي مني، هي كتجر عاوتاني تتقول لك بعد مني خليني ناخذ رزقي، كتاخذ داك دمك وتتقول لك رزقي، فهمتي؟ عرفتي شنو؟ عرفتي شنو؟ وعندها واحد الكتاف عرفتي رجليها قداش، لا هذا حتى ضرباتك والله لا نتي. حليمة لقمان سير الله يعطيك الخير، الله يحفظك. عبد الرحمن الابراهيمي السمية الزينة، ربي يحفظك يا عبد الرحمن، ربي يسهلك، الله يسهل عليك اخويا، ربي معاك، انت طيب وبشوش، عندك قبول سبحان الله العظيم، الله يعطيك الخير، الله يفيض خميشك ويعطيك ربي العوين ويرزقك رزق الحلال، سير الله يحفظك اختي حليمة، الله يعطيك الخير. وكاع الناس اللي كتشاهدنا وكاع الناس اللي كيتواصلوا معنا لأول مرة كيتواصلوا معنا تيقولوا فينا كلام زين، ربي يعطيك الخير اختي حليمة، سير الله يفرحك ويفرح ايامك ويجعل ايامك فرحة وسعادة، وتحية للناس ديال العيون، ربي يحفظك اختي ام هاني، الله يعطيك الخير، تصبحين على خير. خدام رجيل سيدهم بالصحة ابو صلاح الدين، ربي يعطيك الخير، سير الله يحفظك. يا الله البنات سيروا تنعسوا، اللي بغات تنعس تمشي، المهم حنا باقيين سهرانين شوية ولكن غادي نعسوا. ارتاح اخويا الحبيب، اخ اخويا الحبيب دابا غنشوف اخويا، دابا غنرتاح اخويا طارق، ربي يسهلك اخويا طارق، تحية لك وتحية للناس ديال فاس، ربي يعطيك الخير. تحية الرجال مصطفى الودادي، تحية لك اخويا مصطفى، ربي يسهل عليك اخويا، وتحية لكاع الاخوان ديما طوب، ربي يحفظك اخويا. الشينوي السلاويه، الله يعطيك الخير. انس مرحبا، الناس ديال سلا، تحية لكاع الاخوان ديال سلا، الله يعطيك الخير. ميمون الله يعطيك الخير. عمران الله يعطيك الخير، الله يعاونك اخويا، تحية لك. السلام عليكم، الله يعطيك الخير. محمد تحية لك من الصحراء، الله يعطيك الخير، تحية لك اخويا. حليمة الناس ديال سطات، تحية للناس ديال سطات، تحية لكاع الاخوان. كي داير الوالد؟ والله الا كلشي مزيان، الله يعطيك الخير، ربي يسهل عليك، الله يحفظك اخي عبدو، تحية لك. السفج غدا على حسابك، مرحبا جي اختي فاتحة، والله الا مرحبا والف مرحبا، هات علي ومرحبا بك اختي، مرحبا. وحنا رجال اللي قلناها تنقدو بها، انا حنايا كيجيو رجال كيعطيونا وكنعطيو وما عندناش مشكل، الحمد لله. فين ما مشينا واكلين وتيجيو عندنا الناس كياكلوا، الحمد لله، والله الا الحمد لله، والله الا الحمد لله. يعني كون ما كان الخير واقف معانا كون راه مقشفرين مع التمارين اللي كنضربو، مع المحيط اللي كنعيشو فيه، كون حنا مقشفرين، ولكن الحمد لله داك الخير هو اللي واقف معنا، الحمد لله على نعمة ربي. السلام خويا احمد العيد رزقي، الله يعطيك الخير اخويا عبد الرحيم امزي، الله يعطيك الخير، تحياتي، الله يكبر بك. الى مرحبا بك فاتحة جي السوق اسبوعي، حنا تنتواجدوا الخميس تاع السهول ضواحي مدينة سطات، الله يسهل عليك عبدو، الله يعطيك الخير. حليمة لقمان الله يعطيك الخير. اقليم الصحراوية حاضره بقوة معاك، الله يعطيك الخير حليمة، تحية للناس ديال الاقاليم الصحراوية، وتحية لكل الناس ديال العيون، ربي يعطيكم الخير كاملين ويحفظكم كاملين ويسهل عليك حليمة. سيري الله يعطيك الخير والقلب الطيب، سيري انا قلت لك العوين والتيسير والرزق الوفير. انت غادا والعلام ديالك مرفوع في العيون، قولي امين. تحية لك، السلام. هذا لا رام السلام خويا، ربي يعطيك الخير. تحياتي لك من متابعة ديالك، تحياتي الناس ديال طنجة. والله الا مرحبا متتبعين ديالنا والناس ديال طنجة، شرف لينا ان الناس ديال طنجة حاضرين معنا في ال live، الله يعطيكم الخير.